الفيلم ديالنا كيبدا براجل كبير سميتو ويتر، كيكون كيتمشى مزروب ومخلوع، وكيكون واحد كيراقبو من بعيد، كيحط واحد الرسالة في الصندوق وكيخرج، وكيبغي يقطع ال chantier ولكن كيدوزو فيه. بغيتي تعرف كيفاش وعلاش قتلوه؟ نكملوا الفيلم. هذا جيمس وكيكون خدام في البحرية، وكيكون كيدرب الدراري على السوفل، ولكن الدراري كيكونوا مهلوكين، فكيقول لهم المرة الجاية لقاكم مزيانين. كيجي واحد كيقول له راه جاك اتصال، كيقول له الا كان مع مراتي قول له من بعد، كيقول له لا راه البوليس اللي باغيينك. فكيمشي للمستشفى وكيلقى باه ميت، كتقول له الدكتورة بركة في راسك، داكشي ديال باك كامل راه عند البوليس. في الصباح كنشوفوا جيمس مع مراته كيطيب الفطور، كيجيو ولادو من المدرسة وكيبقى مجمع مع مراته، وكيقول لها باللي راه با لقيتو البارح ميت. كتقول له واش علمتي خاك جون؟ كيقول لها راني كنصوني عليه ولكن ما كيجاوبش، غادي يكون غارق في المشاكل. فكنشوفوا جون فوق الموتور وفرحان حتى كيشوف حب قلبه مسافرة، كتكون سميتها فالونتينا. كيقول لها ياك لاباس فين ماشا؟ كتقول له عييت منك ومن الفعايل ديالك، بغيت الراجل اللي يهتم بيا ماشي ديما غابر، حتى من العيد الميلاد ديالي ما تفكرتيش. كيقول لها غير اسمح لي هاد المرة الجاية نعوضك. كتجبد معاه بواحد السميكه وكتمشي. في الليل كتصوني عليه ليلي وكتقول له انا مرات جيمس. كيقول لها اهلا مرات خاي. كتقول له باللي واخا عمرنا تلاقينا قلت نعلمك باللي باك راه مات البارح، خونا ما مسوقش في مرة. كيقول انا سحاب لي مات شحال هادي. كتقول له غدا الجنازة ديالو حاول تجي. كيقول لها انا 10 سنين ما دويتش مع خاي، يعني زايد ناقص كي جيت كي ما جيتش، وزيد عليها 20 عام ما جيت من هاواي. في ديك اللحظة كيدخلوا جوج عليه وواحد كيحط له الجنويه في عنقه، كيقول له انت هو المحقق جون. كيقول له اه. كيقول له فين هي البرية اللي صيفط لك باك؟ كيقول له هو راه مات. كيقول له الا ما عطيتناش البرية راك غادي تتبعو. كيقول له انا ما كندويش معاه ملي كنت صغير، وداكشي اللي كتقلب عليه راه مستحيل يصيفطوا لي انا. كيقول له واش كتعرف هاد الوشام؟ كيقول له اه سميتو ياكوزا. كيقول له ايوا ملي كتعرفو من الاحسن تثبت معانا. كيقول له داخل داري وكتهددني بزاف هادشي. فكيبدا يصمك فيهم وما كاين غير طاكي على وجهك. فكيتهلا فيهم بجوج وكيدخل واحد بالسلاح، فكيلوي على واحد وكيطنطنو وكيكمل بصاحبو. خونا واخا مكوي جايب راسو معاهم، واحد كيهرسو ال cadeau ديال موه فكيندمو علاش دار هكاك، كيقتلهم كاملين وكيهز التصويره ديال باه وموه. لا غاد ليه جيمس كيكون في الجنازة ديال باه، كيقول بنت عمو نانا حتى ياكوزا هنا. كيجي جون وكيسلم عليهم وكيتعرف على ولاد خاه. المهم هما خوت ولكن راه ماشي شقيقيين. كيبداو يخشوا الهضرة عن بعضياتهم وكيكملوا ديك الجنازة. من بعد جيمس كيديه الدار ديال موه اللي سميتها مالي، وكتكون ماتت شحال هادي، ولكن جون ما كيكونش جاي باش يعزي فيها. الحقد اللي بيناتهم هو انه كيقول له باللي باك خان مي باش تزاديتي انت. كيقول له موك كانت عندي عزيزه، كيقول له حتى هي كنتي عندها عزيز. من بعد كيبقاو يتعشاو، نانا كتسولو واش عندك شي وحده في حياتك؟ كيقول له حاليا ما عارفش. مرات خاه كتقول له كون كان ويتر حي كان غادي يكون فرحان حيت جيتي لهنا. كيقول انا ما جيتش على ودو، ولكن جيت باش نعرف شكون اللي قتلو. عمو كيقول له كيفاش شكون اللي قتلو؟ كيقول له البارح راه هجموا عليا وكانوا باغيين يقتلوني. كيقول له شكون هادو؟ كيقول له مجموعة ياكوزا. خاه كيقول له عاوتاني بدينا في المشاكل، فيما مشيتي كتقلب على المشاكل، انت راه عمرك تبدل واخا تغبر في مرة، واش كتقلب على شي واحد يصفيها لك؟ كيقول له انا ما طلبتش منك تعاونني. كيقول له انا اصلا ما عندي باش نعاونك. كيقول له هكا قلتي ملي كنت محتاجك تعاون امي. كيقول له عرفتي شنو، تبعني لبرا وندويو انا وياك بجوج. بنت عمو كتقول له باقي مسخوط كيف ما كان. باها كيقول له ما ديش عليه راه عاش الطفولة صعيبة. كيقول خا واش قصحتك الحقيقة؟ كيقول له رد البن هضراتك. كيقول له واش على ود ويتر؟ كيقول له انت 20 عام ما شفتيه ولا دويتي معاه، ودابا باغي تدخل راسك في شي حاجة ما قادش بيها. كيقول له حيت انا بوليسي وهادي راه خدماتي. كيقول له خدمتك راه ماشي هنا. كيقول له ما تخافش عارف عندك المراة والدراري والخدمة في البحرية وكلشي كيبغيك هنا، انا ما جيتش ندير المشاكل هنا، علاش ما كتثقش فيا ولا مرة وحده؟ كيقول له حيت قلبتي على اللي قتل امك ولكن ما وصلتي والو، ودابا كتقول باللي شي حد قتل باك. كيقول له OK عمرك تفهمني، يلا تهلا في راسك. من بعد جون كيمشي لواحد pâtisserie وكيبقى يشرب تما، حتى كيجي عنده واحد سميتو اليكاي وكيقول له ما سحابليش شي حمار غادي ترجع من جديد لهنا. كيقول له كيبان لي قدو لك وجهك من جديد. كيقول له راه السيكاي كيسلم عليك وبغى يشوفك. كيقول له غير نسى مستحيل نتلاقاه. كيقول له ملي تغيب عندك تلف على الطريق. كتكون خيتي دارت له المخدر في الكاس، كيديوه وكيربطوه وكيجي عنده كاي. ملي كيفيقوا جون فجون كيقول له اهلا السيكاي ياك لاباس عليك؟ كيقول له شوف راه ما بغيتش نعاود نفس الغلط وتقاتل مع الرجال ديالي من جديد. كيقول له انت السبب حيت انت هو اللي قتلتي لي امي. كيقول له يمكن نكون انا ويمكن ما نكونش انا، دابا عندك 7 ايام باش ترجع مني جيتي ولا غادي تلقى راسك ميت وسط شي بحار. كيقول له صافي كون هاني انا راه اصلا ما عنديش مع العومان. في الصباح كيفيق كيلقى راسو لاحوه في البحر. اما خاه جيمس كيعيط للمحقق نيميريت وكيقول له انا سميتي جيمس وانا ولد ويتر. كيقول له عرفتك البركة في راسك من جهة الوالد. كيقول له بغيت نشوف التقارير ديال البوليس. كيقول له OK ولكن راه ما غادي تلقى والو. كيقول له علاش؟ كيقول له حيت دازو فيه في كاليهي وتما ما كاين لا بوليس يعاونك ولا الناس يشهدوا. كيقول له والكاميرات؟ كيقول له كانت وحده ولكن كانت خاسرة. كيقول له راه تقتل محقق معروف في عالم الجريمة، واش حتى شي واحد فيكم ما قال يبحث في هذا الشيء؟ كيقول له راه بحثنا ولكن راه ما كاينش الادلة. كيقول له OK ماشي مشكل تهلا في راسك. كيقول له اسمعني انت وخاك راني عارف راسكم قاصح ولكن نصحك ما تقلبوش الى المشاكل حيت ما عارفينش فين غادي تخشيو راسكم. كيقول له ثق بيا انت اللي ما عارفنيش. انا اللي ما خصهمش يلعبوا معايا ودابا الله يعاونك. وكيمشي كيبقى يقلب في الادلة اللي عطاوه وكيلقى واحد الكلمات وكيبغي يعرف شنو قصد بيهم. في ديك اللحظة كنشوفو جون قصد الشقة ديال باه ودخل ليها، بدا يقلب تما ولقى واحد الفردي وداه. شي حد دخل عليه في ديك اللحظة وهو تخبى. من بعد كيخرج ليلو باش يسولو، فخونا كيهرب وهو كيتبعو، ولكن واخا تبعو كيكون فلت له من يدو. فجون كيتصدم ملي كيشوفو غليظ وكيدير ديك الحركات، كيهود من الباب باش يلحقو. خونا كيبقى هربان حتى كتجي فيه واحد directe وكيجيبو في الارض، كيقولوا شنو كنتي كدير تما، واش كنتي باغي تسرق شي حاجة؟ كيقول له لا، ويت راه كان بحال با. كيقول له هذاك ما عنده حتى شي ولد. كيقول له باش عرفتيه انت؟ كيقول له حيت انا ولدو. كيقول له اذا انت هو جون، انا راه با كان كيكلفني نخترق الهواتف والتصاور. فكيقول له واش عارف اللي قتل با؟ كيقول له باك راه كان خاشي راسو في المشاكل. كيقول له شنو هي اخر مهمة كلفك بيها؟ كيقول له راه كلفني نخدم سرباي وخدمت واحد جوج سيمانات. كيقول له علاش طلب منك هذا الشيء؟ كيقول له انا ما عرفش، اللي طلب مني انا نفذته. كيقول له OK شنو سميتك؟ كيقول له سميتي بيكا. كيقول له من دابا الفوق انت هو المساعد ديالي. اما جيمس كيكون مشى للبلاصه اللي طرات فيها الحادثة وكيشوف واحد الكاميرا، فكيدخل عند مولاها وكيجبد له الفلوس. فخونا كيقول له انا ماشي للبيع، غير خوي ال secteur من هنا. كيقول له ما جيتش باش نشريك، جيت نخلص الاضرار اللي غادي طراو هنا. اما جون كيكون كيدوي مع بويكا وكيقول له واش ويتر كان عنده مع المواج؟ كيقول له لا، راه كانوا ركابيه كيحرقوه. كينوض يشوف اللعيبة كطيح منه واحد الخريطة. كيتصل بنانا وكيقول له شنو النوع ديال الخدمة اللي كتجمعك بويتر؟ كتقول له علاقة عامة، اي حاجة انا معاه فيها. كيقول له رانا لقيت شي مخططات كيدوي على شي ارض باغيين يمسحوها، لقيتها في الدار ديال ويتر وفيها الطابع حكومي ولكن ما عرفتش شنو كيعني. كتقول له ايوا من بعد شنو؟ كيقول له اللي ثار انتباهي هي انها كانت مخبيه مزيان. كتقول له OK، ملي نرجع للمكتب ديالي ندخل نشوف في البيانات. المهم تقلب على الرقم ديال الملف وديك الساعة تصيفطوا لي. فكيقول له OK راني لقيتو. فخيتي كتكون قطعات عليه. وبيكا في ديك اللحظة كيبغي يخرج ولكن كيدخل جيمس بالفردي. جون كيقول له سبقتك لهنا. كيقول له واخا سبقتيني ولكن ما وصلتي حتى شي حاجة. كيعطيه يسبي فيها الفيديو، فكيتفرجوا وكيشوفوا خونا اللي داز لهم على باهم. كيقولوا المشكلة ما كاينش البلاكه ديال الشاحنة. كيقولوا الغريب في الامر ملي شافوا ما شادش ال frein حتى داز فيه. فجون كيسول بويكا واش با عنده شي مشكل مع ادارة المرور. كيقول له ولكن ما عرفش بالضبط. كيقول له المهمة ديالك هو ان غادي تسول جميع الشاحنات الزرقين. كيقول له شنو سميت الشركة اللي قلتي لي من قبل؟ فكيقول له سميتها نويلو. كيقول له بغيتك تجيب لي الاقيمه ديال جميع المناسبات اللي داروها في السيمانة اللي فاتت وحتى اللي غادي يديروها في السيمانات الجايين. كيقول له OK ولكن بغيتكم تخلصوني. فكيخنزروا فيه بجوج. فخونا كيغيرها وهما كيخرجوا كيركبوا في الطوموبيل وكيبقاو يتناقشوا بجوج على واش الحادثة عادية ولا تم القتل ديالو عمدان، حتى كتدخل فيهم واحد الطوموبيل وما كيعرفوا راسهم باش تبلاو. ايوا كيجبدوا الاسلحة وما كاين غير tirer. جيمس في ديك اللحظة كيصفيها خونا. اما جون كينقز من الطوموبيل. اما القرع ما كيستسلمش وكيطلع فوق الطوموبيل وكيتزعد من عندهم، كيعيا يتيري فيهم ولكن الزاج مضاد الرصاص. خا كيقول له بعد وكيفجر الطوموبيل. كيتصل بالبوليس والاسعاف وكيقول لهم يجيو بالزربه. كيبقاو يدبزوا بجوج وكيقولوا راك فجرتي طوموبيلتي. كيقولوا هذيك القرعة راني نقدتك من الموت. من بعد كيمشيو بجوجهم للكوميساريه. فال commissaire كيقول لهم راكم قتلتوا 4 من ياكوزا، واش ممكن تقولوا لي علاش ياكوزا باغيين يتهنوا منكم؟ جون كيقول له ياكوزا هما اللي هجموا علينا. كيقول له انت هو خا البوليسي اللي جيتي من اوكلاهوما. كيقول له هو انا. كيقول له ال commissaire ديالك راه موقفك من الخدمة. كيقول له المهم ال solde دايز كل شهر. جيمس كيعطيه ال USB وكيقول له شوف ورد علينا. في الليل كيكونوا في الدار، نانا كتجيب لهم المعلومات كلها وكيعرفوا باللي باغيين يبنيو فنادق ديال القمر في ديك الجزيرة، وعرفوا شكون صاحب العقار اللي هو ماركوس. كتقول لهم باللي غدا غادي تكون الحفلة في المتحف ديال جمعية التبرعات كل عام. كيقول لها مزيان غادي نمشيو ليه. كتقول له مستحيل حيت كيدخلوها اصحاب الشكاره. في الصباح كينوض كيعجبو واحد الموتور. كيقول له خا ما تحلمش تخرج به. كيقول له غادي نمشي غير للبلاصه اللي غادي يبني فيها ماركوس. كيقول له ما غاديش تقول لي علاش وقفوك من الخدمة. كيقول له قتلت واحد كيبيع المخدرات للاطفال الصغار. كيقول له OK ولكن راه ما غاديش تركب على الموتور هاك هذا. كيركبوا بجوج وكيمشيو للبلاصه. وملي كيوصلوا تما خونا كيقول لهم يمكن تكونوا تالفين. كيقولوا شنو سميت هاد البلاصة؟ فكيقول لهم هاواي. كتجي خيتي وكتقول لهم مرحبا بكم. كيقولوا ديال بن هاد الارض. كتقولوا ديالنا كاملين. كيقولوا ياك هادو السكان الاصليين ديال هاواي، علاش الحكومة ما كتدخلش؟ كتقول لهم المجلس ديال اموكو هو المسؤول على هاد الارض من 10 ديال القرون. كيظنوا باللي حنا ساكنين هنا غير حيت ما عندناش الديور، ولكن الاجانب غادي يطمعوا في هاد الارض، ديك الساعة غادي نكونوا في الخطر. في ديك اللحظة كيتصل به بيكا وكيقول له اجي دابا. فكيمشيو هما وخا وكيلقاو البوليس مجموعين لواحد الجثة سميتو سيمي، وكان خدام محاسب في المكتب المحافظة. اما بالنسبة للموت ديالو راه تقريبا كما مات باكم. كيعطيهم الورقة ديال سميات صحاب الشاحنات الزرقاء. كيقول له واش تخليها لنا؟ كيقول له لا، ونفكرك انت راك ماشي بوليسي هنا، اما انت راك ماشي بوليسي في حتى شي بلاصة. فكيقول بويكا يقلب على اي حاجة كتعلق بالشركة ديال هاياشي. جيمس كيقول له شنو كتقصد؟ كيقول له هذا الاسم ياباني وهو اللي تذكر في الاقيمه ديال الشاحنات الزرقاء. وبويكا كيقول لهم يلاه. علينا، راه دابا غادي تبدا الحفلة ديال ماركوس. كيقولوا راه ما عارضينش علينا، كيقول لهم غير تبعوني راه كنعرف اللي غادي يدخلنا. وملي كيدخلوا للحفله كيكون كلشي حاضر تما، وبويكا كيعطيهم جميع المعلومات اللي خصهم. جون كيتبع واحد خيتي وكيبقى مجمع معاها، اما جيمس كيكون كيغسل المواعن. جون كيتعرف على خيتي وكيقول لها انا جون هالي. كتقول له شنو كيجيك ويتر هالي؟ كيقول لها راه با، واش انت كتعرفو؟ كتقول له كيقول لها راه مات، ولكن انت فين كتعرفو؟ كتقول له بلي انا خدامه مع راجلي. كيقول لها شكون هاد راجلك؟ كتقول له انا مونيكا مرات ماركوس. كيقول لها قول لي انت مرات ماركوس؟ كتقول له اما جيمس كيكون خدا الكارطه اللي كان كيسطر بها ديك الياباني. كيقول له واش محتاج شي مساعدة؟ كيقول له هاك الكارطه ديالك، هاد العالم صغير السي هاياشي. كيقول له منين كتعرفنا؟ كيقول له اللي عارف هو انكم ضيعتوا الشاحنة الزرقاء. كيقول له واش انت بوليسي؟ كيقول له لا انا من البحرية. جون كيقول خيتي علاش طلبتي من با يبحث لك في داك الشيء ديال راجلك؟ كتقول له حيت حنا غادي نطلقوا، خصني ضروري شي ورقة باش نربح في الطلاق. كيقول له واش على حسب الفلوس؟ كتقول له لا. خونا كيقول جيمس شنو علاقتك انت بالشاحنه؟ كيقول له شنو علاقة ياكوزا بماركوس؟ كيقول له انا ما عارف والو على ياكوزا، ولكن اي واحد كيخدم بحالك خصو يرد البال راسو، ما يبقاش يلعب مع اليابانيين. جون كيقول خيتي مادام انت غادي تطلق علاش جيتي لهاد الحفلة؟ كتقول له ما نقدرش ندوي هنايا، غدا اجي عندي وندويو. خونا كيشك في جيمس وكيقول له باللي الضفدع قبل ما يقطع ال chantier ما شافش شنو جاي في الطريق. جيمس في ديك اللحظة عرف شنو كاين، فخونا كيمشي بحالو. في ديك اللحظة كيجيو الرجال ديال ماركوس وكيديو جون وكيديو حتى جيمس، فكيدخلون عنده وكيقول لهم مرحبا بكم، دخلتوا لهاد الحفلة وانتم كاع ما معروضين، لا جيتوا لهنا وشنو باغيين؟ كيقولوا باللي حنا ولاد ويتر وبغينا نعرفوا شي حاجة، واش كنتي مكلفوا بشي مهمة؟ كيقول له كنت مكلف يراقب لي مراتي حيت شكيت فيها كتخني. كيقول له راه مات. كيقول له ما فراسيش يبقى فيا. جون كيقول له نوض على سلامتك راه ما تدوخناش بهضراتك. فكيشوفوا الصبعين مقطعين، كيقول لهم يمكن شي حد نساهم هنا، ودابا خرجوا من هنا وما تدوروش وراكم. كيقولوا له OK غير ارتاح، وكيخرجوا من تما. في الصباح جون كيمشي للبلاصه اللي قتلوا مونيكا، ولكن كيلقى الناس مجموعين كيصوروا، وملي كيقرب كيشوف خيتي ميته فوق الطوموبيل. فكيمشي بالزربه عند ماركوس واللي كيتعرض له كيدقدقو حتى كيضربوه بسلاح كهربائي وكيلويو عليه. كيجي عنده ماركوس وكيقول له اش جابك لهنا؟ كيقول له انا عارف باللي انت هو اللي قتلتيها وقتلتي حتى ويتر. خونا في ديك اللحظة كيضربو كيطفيلو الضوء، فكيشدوه البوليس وكيجي عنده عمو كيقول له واش صيفطك جيمس؟ كيقول له لا، نانا هي اللي قالتها لي، انا طلبت من ماركوس يتنازل لك. كيقول له راه قتل مراتو. كيقول له انت اش دخلك؟ انا ويتر راه كان عزيز عليا، ولكن كانوا فيه شي فعايل خايبين مع مالي وكيما وحتى معاك، وهادشي راه ورثتوه منه انت وخاك. المهم ما علينا راك شوية وغادي تخرج من هنا. ملي كيخرج كيدوي معاه خاه، ولكن ما كيديهاش فيه، كيبقى تبعو كيقول له بلي هادشي اللي كدير راه ما غاديش يرجع لك امك. فكيدور عنده كيبدا يخبط فيه، القراع كيخويلو ما كيبغيش يضربو، وملي كيعضو من يدو كيردخو مع الطوموبيل. كيقول له ما بغيتش تهنى هاك علاش كتقلب؟ ايوا هنا غادي نشوفو باتيستا هو في الحلبة. المهم دقدقلو الحياة ديالو حتى كيقول له صافي بركة انا تايب. كيقول له شنو اللي وصلنا لهذا الشيء؟ كيقول له كنت صغير وكنت محتاج لك، ولكن انت بعدتيني عليك. كيقول له بعدتك لمصلحتك باش ما تدخلش للحبس، وحتى كون كنتي بقيتي هنا كانوا غادي يقتلوك. كيقول له راه ماتت امي وما قدرتش نشوف ديك المنظر، وزيد عليها انت تخليتي عليا وما سولتيش عليا في مرة. كيقول له اسمح لي انا خاك الكبير، ما كانش عليا نسمح فيك. كيطلب منه السماحة وكيقول له علاش باغي تتبع هذا الشيء؟ ياك ويتر عمره كان اب حقيقي ليك. كيقول له ما لقيتش اللي قتل امي، ولكن خصني نلقى اللي قتل باه. فكيتصالحوا في الاخر وكيمشيو للدار. مراتو كتقول له واش نتوما براعش باش ديروا في راسكم هكا؟ عارفاكم جوج كتعانيو من عقده الاب وخصكم طبيب نفساني حياتكم كلها. كيدخل ولدو كيقول له مالكم؟ كيقول له انا وباك قتلنا الاشرار. كيقول له الله يهديك راه كيبان العكس ديال هادشي اللي قلتي. ففي ديك اللحظة كتصل به فالنتينا وكتقول له الدار ديالك راه ولات مسرح جريمة، راه اتصلت بيا ميلي وقالت لي بلي البريد ديالك عامر وجيت ندي منه داك الشيء، راهم وصلوك شي فواتير والبريه من هاواي. كيقول له هذيك اللي كانوا كيقلبوا عليها مجموعة ياكوزا. قول لي بالزربه شنو فيها؟ كتقول له ماشي خدامه عندك. كيقول لها عرفتي شنو، جيب لي ديك البرية واجي عندي لهاواي. كتقول له شنو انت في هاواي؟ انا عييت نرغبك باش نمشيو من تما. كيقول لها غادي نشرح لك كلشي ملي تجي. كتقول له OK ولكن راه ما غاديش نجي لهاواي، غادي نصيفط لك في البريد السريع. ايوا خيتي ماشي من العكزين كتشد الطيران عنده. المهم فتيات حمقين توقع منهم اي حاجة، ما علينا. كتبدا تقمع فيه وكتعرف على اخاه. خاه كيقول له شبعت فيك قميع. كيقول له راه هكاك باش كتعبر الحب ديالها ليلي. كتقول خونا واش يمكن لك تخترق هاد USB؟ فكيقول له كيدخل ليها كيلقى داكشي بالكود. كيقول لهم غير سمحوا لي هادشي راه معقد. خيتي كتقول لهم راه ميحول هادشي غير صاحب الحساب. كيقول له اذا صاحب الحساب خصو هاد USB باش ياخذ فلوس، الا اخترقنا هاد الحساب راه غادي ناخذ الفلوس ديالو ومنا نعرفوا شكون مول هاد الحساب. كتقول له صاحبك هادشي راه ساهل، راه مكون من 12 رقم عشوائي. جيمس كيقول لها شحال؟ كتقول له 12. كيقول لها هاك جرب هاد الكود. كيقول له خا منين جبتي هاد الشيء؟ كيقول له من الادلة ديال ويتر. كيبقاو مطلعينها على خيتي حتى كتشمخ قرطاس. كيقول له جبد الفردي ديال ليلي. كيبدا يتيري فيهم. خيتي كتقول له ارا. كونسوغ. كتبقى شاده الطريق، جوج كيتبعوهم بالموتور، ملي كتشوفهم ما كيبغيوش يتفكوا فكتفراني وكيدخلوا فيهم. جيمس كيبقى يطايف مع واحد وجون كذلك، فكيبقاو ماشيين وواحد كيبقى لاصق في الطوموبيل، جون كيبقى لاوي عليه حتى كيتقطع له يدو. بويكا في ديك اللحظة كيكون قريب يبول في السروله عند الخاف. جيمس كيلوي على واحد وكيمسح له راسو في الشانطي، كترون تماك صيد والطياره كتبقى تبعاهم. جون كيبقى يتيري فيهم ولكن والو. اما جيمس كيجيب له في السنطيحه وكطيح الطياره. جون كيقول خيتي كسيري راها غادي تقيسنا، كتقول له اسكت راني كنشوف. كتنفجر الطيارة في ديك اللحظة وهما كيفلتوا منها. كيقول خالي وما تقتلني لي على الطوموبيل، كيقول له راها باقا مزيانه، كيقول له واش ما كتشوفش كلها متقوبه بالقرطاس، كيقول له المهم حنا بالروح. وبيكا في ديك اللحظة كيقول لهم اخيرا اخترقت الحساب ولكن ما عرفتش شنو هذا. كتقول له خيتي ارا نشوف شنو تما، كتقول لهم هذه تحويلات دولية ما بين البنوك، راها تحولت 12 مليار دولار من برا البلاد. كيقول لها نبن تحولت، كتقول لهم من بي اي، كيقول لهم بيتر ماهو مستحيل يكون هو. كتقول لهم واش كتعرفوه، كيقول راه هو المحافظ والمحافظ هو عموم. فكنشوفوا عموم وهي كتعيط له نانا، كيقول لها اهلا كيف بقى جون، كتقول له بخير شكرا حيت خرجتيه من الحبس. كيقول لها ماشي المشكلة تخرجوا، المشكلة واش هو غادي يدير عقله، بغيت نعرف فاش كان كيفكر ملي هجم على ماركوس. كتقول له هادشي علاش بغيت نسولك، كنظن ماركوس مخبي شي حاجة. جون كيقول نخاه باللي ماركوس راه باغي يبني فندق ديال القمر في هاواي، داكشي علاش شرا المحافظ باش يبني تما، وطلب المساعدة من جماعة ياكوزا باش يحميوه من كل شيء. اما ويتر اللي كان مكلفو ماركوس يحقق له في الامر ديال مراتو راه لقى الكنز كبر من داكشي. خيتي كتقول للمحافظ باللي هاد الخريطة كتبين باللي باغيين يبنيو شي اوتيل ديال القمر على الارض ديال السكان الاصليين. كيقول لي خطط كيف بغا، ولكن مادام انا المدير فعمرو يحلم بهذا الشيء. غدا غادي نطلب المراجعة نشوف المشاريع ديالو في الجزيرة. كيقول له شكرا حيت علمتيني، وكيدي لها المخططات وكيمشي. كيقول له السيد اللي لقاه رينات في المحيط ميت راه كان محاسب حكومي، وملي عرفو مويتر بدا يبتزهم باللي غادي يفرشهم. كيقول له على كل حال راه هو اللي عطى الوتر يوسبي. من بعد دوا مع ماركوس حيت كان خايف من الوتر يفرشهم. ديك الساعة ماركوس استعان بياكوزا فعذبوا المحاسب حتى اعترف وجبد معاه ويتر، فقتلوا ويتر وكملوا به هو. فكيمشيو كاملين للدار، وملي كيوصلوا كيصوني على مراتو فكيلقى التليفون ديالها وكيبقى يقلب في الدار، كيلقى ولادو مخبيين وخايفين. كيقول له ولدو راه داوها العصابة. كيتصل به ماركوس وكيقول له معايا واحد الضيفه، كيوريه مراتو وحتى نانا شادينها. كيقول له جيب يوسبي واجي الا بغيتيهم حيين. القرع ما معاهش اللعب، دخلنا واحد البيت كله عامر اسلحة. جون ملي شاف داك المنظر تصدم، فكيعمروا الاسلحة في الكرطب وكيمشيو، كيبداو يطيحوا في البشر وما كاين غير شباح طياح. كيقول له عندنا 10 ديال الدقائق نكونوا خرجنا البنات من تما. كيبداو يصفيوهن واحد ورا الثاني، الحراس ما كيعرفوا باش تبلاو. جيمس كيتيري في واحد ولكن كيكون الزاج مضاد الرصاص، خونا مبهلل كيطلل عليه فكيصفيها له. فواحد من الرجال ديال ماركوس كيبدا يعيط للحراس ولكن حتى شي واحد ما كيجاوبو، كيقطعوا عليهم الضوء. ماركوس كيقول له طلع شوف شنو كاين. كيمشي كيلقى الخيوط مقطعين، كيطلع موراه كيلقى الجثث مسيبين. كيقول له راه شي حد دخل وقتل الرجال ديالنا. جون كيصفيها له في ديك اللحظة، كيدوي مع ماركوس وكيقول له شوية ونتلاقاو. ماركوس كيقول ناكامورا راه جا وقتك. كيدوي مع الرجال ديالو كيقول لهم يلاه تحركوا. جيمس في ديك اللحظة كيخرج فيهم وكيبدا الدم كيطير وما كاين غير الدق والتشنديق. كيتيري في واحد وكيرمي الثاني، خا كيجي وكيلقاه كيقتل في واحد، كيقول له صافي بركة راه مات. فكيدخلوا كينقذوا البنات وكيكونوا خارجين بحالهم. فكتقول له مراتو سير قتل داك الكلب وانا راه عارفه الطريق كيفاش غادي نمشي بحالي للدار. فكيخرج فيه الياباني وكيبقى يتيري فيه. اما جون كيمشي يقلب على ماركوس كيلقاه باغي يهرب في ال jet ski. جيمس في ديك اللحظة كيبدا يتقاتل مع خونا ولكن خونا خفيف ما كاين غير شير بالسيف. جيمس كيبقى يخويلو وكيضربو كيزعدو. جون كيبغي يحقر خونا ولكن خونا كيجبدو في الارض. اما جيمس كيطيح خونا وكيبقى متكي عليه. جون كينوض كيبدا يدخن ماركوس ولكن كيفلت له كيضربو بالحديده من كتفو. جيمس كيهرس خونا يدو كيخشيلو السيف في ظهره، كيصفيها له كيخرج يقلب على خاه. اما ماركوس في ديك اللحظة كيكون كيعذب في جون، كيقول واش سحاب لك غادي توقفني، انت راه غادي تموت والاوتيل راه غادي تبنى. خاه كيشوفو من بعيد ولكن جون مسطي كيفاش جا القنبلة وخونا كيتيري فيه. جيمس كيتصدم ملي كيشوف داك المنظر، كيمشي كيجري يقلب عليه وسط الماء، كيلقاه وكيطلعو من الماء وكيقول له انا راه غادي نبقى معاك ديما المصيبة. فالصباح البوليس كيجيونا المحافظ وكيقولوا باللي انت راه متهم بجريمة القتل وزيد عليها حتى الرشوة. كيقولوا راه ماركوس اللي طيحني في هذا الفخ. كيشوف كلشي واقف عليه فكيبقى يدوي معاهم ولكن حتى شي واحد ما كيديها فيه. البوليسي كيقول لهم ديوه عليا من لهنا. ايوا جون في ديك اللحظة كيبقى يدوي مع التصويره ديال موه وكيطلب من الناس السماحة. اما البقية كيكونوا ناشطين وسط البحر حتى كيجي عنده خونا اللي سميتو كاي وكيقول له باللي ماركوس وياكوزا كانوا باغيين يديروا هذا المشروع، انا ما بغيتش نتدخل في هذا الشيء حيت كان غادي يموت الشاب فاضطريت ندخلك انت وخاك. كيقول له كان عليك تعاوننا، كيقول له راني عاونتك ملي خليتك بالروح ولكن هاك شد هاد الهدية بسيطة مني. كيقول له شنو هي؟ كيقول له السمية ديال الراجل اللي قتل لك امك راه ما كانش من الرجال. ديالي، ولكن هادشي ما كيعنيش غادي نكونوا صحاب. كيمشي لعند خاو كيقول له راني لقيت اللي قتل لي امي. كيقول له مزيان. كيقول له واش ما غاديش تمنعني؟ كيقول له تخليت عليك شحال هادي، اما دابا اي حاجة درتي يدك فيها فانا معاك. كيقول له تمنيت كون كنا تصالحنا انا وويتر. كيقول له راه ماشي غير جا وصيفط لك يوسف بي، قصدك انت وخلى لك 12 مليون دولار. كيقول له دابا غادي نعيشوا بها من جديد كيف كنا صغار. وهنا كيتسالى الفيلم ديالنا، نتلاقاو في فيلم جديد. ما تنساوش واحد like واشتراك وشي commentaire زوين. يلا تهلاو.